اضبط صلاتك وشوف الرزق، شوف البركة، شوف الخير، شوف السعة. قال الله جل وعلا: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. نحن نرزقك، احنا ما نسألك رزق، انت عليك انت اضبط الصلاة. أمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، يعني مو تصلي أسبوع وتقول يا ربي ما رزقتني، لا لا، اصطبر عليها، صل لله جل وعلا. قال أهل التفسير في هذه الآية: أي أنك إذا صليت أتاك الرزق من حيث لا تحتسب.